ديانج موجود فخلاص الناس دي لا ما هيبقى احتياطي برضه لازم تاخد فرص يعني. بص انت عندك كام واحد في نص الملعب؟ ما انت مشيت السوليه واكرم توفيق مشي واكرم مشي، ادي 2 وكان في وجود احمد رضا. هو بس ديانج اللي كان محترف رجع. طب انت بتطلعه ليه؟ هتجيب حد احسن منه ماشي. لو هتجيب مثلا واحد زي مهند لاشين ما عنديش مشكله. صعب برضه. ما صعب، ما انا بقول لك بغض النظر ان هو مهند، هات واحد بامكانيات مهند او محمد شحاته. في مهند لاشين ولا ديانج افضل يا كابتن؟ انت بتحب مهند، شايف ان هو من اللعيبه الكويسه. انا المقارنه دي تروح لمين؟ ديانج. انا بالنسبه لي ديانج وحش. حبه انت. هو كوره صراحه لا هو ممكن يكون مهند اعلى في الكوره شويه. انما في القوه لا ديانج ده وحش يا عم. ده وسع يا عم. ده انا وربنا انا المدرب للاعبه لوحده في نص الملعب. واستفيد بالاثنين التانيين يبقوا بيلعبوا على طول مع الثلاثه اللي بيلعبوا قدام.